قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الصدقة سقي الماء الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله قال الله تعالى وجعلنا من الماء كل شيء حي وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل صدقة سقي الماء برثته صدقة جارية عن المرحوم يعقوب أحمد زرقاوي أبو أحمد اللهم أسقه من نهر الكوثر ومن يد سيدنا محمد الطاهرة شرب لا يظمأ بعدها أبدا اللهم تقبل هذا البئر من طرف صاحبه اللهم اجعله نجاة من النار اللهم انزل عليه نورا من نوره اللهم انزل عليه نورا من نوره اللهم تقبل تبرعاته وصدقاته اللهم اسقنا جميعا من حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما شاء الله